اريد امشي. وياك وياك روحي. زهرة ايش تتذكرين من اهلك، من ريلك الله يرحمه جد رشق؟ ها؟ هم تشتاقين لرجلك؟ هم تشتاقين لرشق؟ رشق؟ ايه؟ رشق شنو؟ ريال خطأ وطني. اها. تحبينه؟ شريف. بعد هو ابن عم، ابن عم وينهم ما يظن. اها، نهى عليك. ايه؟ هلا. ايه؟ مو هو. هلا نهى قالت ناخذها. عمانه وهو. كفو والله. وعلي مش هو. حتى لو شلون خوالي هي وخواطيب من اليفياف، من البدران. اي. خطيب وسبقوا لهم منهم. يعني اجوا يخطبونك وما انطوهم. ما انطوهم. اي. قالوا لهم لا هاي مرة فلان. ها. كفو. شو يقول حجيه؟ يقول هالهلال واحد يا هلا بيه طلال منين يانا. يا يما. يا هلا بيه يكف السراح لو كانوا. يا يما شو اجيب لك؟ شو اجيب لك؟ هلا بيه وانا تمنى بلا شتبو. صوتك حلو زهرة. صوتك حلو. حلو. حلو يا عمي، صايرة تخبلين. صايرة حلوة. اي زهرة هم. يلا صور. السلام عليكم. اي. هذا رحمن اجى هنا زامر زرقت 10 قيوم وقام مثل الورد. بالله عليك يا الفاز. الله اخوي انت ما حد يغلبك. بالله عليك يا الفاز. ها؟ ما اخسر بالدومنه. ما اخسر بالدومنه. انا واخوي زياد. زياد تعال. انا اخوي خسران. لا والله. والله الحكي عدل. والله انا ترى انا شو اي يا الفاز. انا فزت. يا الفاز. انا فزت. انا بدون 10,000. هسه تكذب قدام التصوير؟ اخوان عشونا ولد عيش اخوان. والله العظيم عشوني. عشوني عشوني. عشوني اخوان والله تتعشى. انا جوعان روح. عباس عشوني وانا عشي انا بالامام علي اروح على سرقه مطعم اكل واشبعكم معي وانتم تدفعون حساب. ما ترى انت تدفع، انت مو تشتغل؟ الفقريات هاي تفطرون علي بس والله ما ضحك علي بس فقريات. انت باكر مو تروح لايران؟ مو راح باكر تروح لايران؟ اختمها بذكرى باكر بلكت تموت لا سمح الله شيء. شنو يسلبوني؟ اي تموت. خليك مشتري ريزو. انا باكر انا هم مشتري ريزو. انت مشتري ريزو ولكن انت على قلبك انت وحق على قلبك. انا شايف الحميسه مالتهم. ما اريد الحميسه، شو اسوي حميسه؟ ما حجي اخذنا تيه الصبح لا ريزو ولا الحميسه. يلا حجي اي شيء هسه يلا. يما. اوه هم قال يما. اي خله عمه عمه مو عليك يما رحمن اريد عشي. غرق غرق. مو ماي مو ماي عشي عمه عمه مو ماي. كفو منك كفو منك والله. عمه عشه مو ماي شنو غرق؟ يعني قصده خير لفاير. والعباس ابو فاضل يقول متعشي كذب ما اريد. يما زحمة زحمة ما بلشي بلشي رحمن متعشي ببيته. كفو. كانت امك معزبه فول انت عين ما تطالع. انا فقر. يما الاكل تخرب النار حرامات يخرب. يما ما يريد ما يريد. خلينا هسه تجيبه بالكذب بالتشبيك تفقر. انا اكل انا اكل انا جوعان والله جوعان. والعباس جاي حاكي صاحبته يقول لها حبيبي وحياتي والعباس ما يعرف اسمك. شبيك رحمن شبيك؟ يا اخي غير تقول لها حياتي وحبيبتي. انت شو عليك؟ ما تعرف اسمها. اي عادي تصير. ولا يلا يلا افتح افتح. والعباس ما يعرف اسمك. شبيك ليه تخليني اطلع برا هسه؟ هذا رحمن ما يتفاضي مخبط. والعباس ما يعرف اسمك يقول لك حبيبته وحياته على اساس حبك وما يعرف اسمك والله العظيم. من الموصل. من الموصل شنو اسمها؟ شنو اسمها؟ شنو اسمك؟ شنو اسمها؟ زينة اسمها. تقول اعرفها استو حبيبتي وحياة ام دات ام حبيبك ما يعرف اسمك. لا والله صدق زينة؟ صدق زينة؟ امير شو وقت تعرفت عليها؟ قبل ساعتين. قبل ساعتين؟ وهذا الشهر كله؟ اريد ان وجهي تكون يترس الغرفة. الغرفة ايه. تهتم بيك حنيه. الله. بيك حيل. هاي صار لها ساعتين كنت تحكي وياك خرب. جهادي بحضنك ينامون يا الله. الله. هي من موصل كل الاشخاص وكل دول اللي اعرفهم احب اسوي. امير هاي نفس السوق تحكي وياها؟ ما شو تريد من دار انفلونزا وخر عني وخر لا تسمع. هاي نفس السوق تحكي وياها لو غيرها؟ بخل شوي اسمها الموصليه ذي، شو اسمها؟ تو ذيك تقول احبك. القلب يشيل ترى. وهاي تقول احبك. القلب يشيل. والله يشيل. شو يشيل؟ يشيل 3 4 10. جاي يتعرف على العالم ما انت شو تريد من عندي؟ وخر عباس هاي صديق. جاي يتعرف على العالم. تو تقول احبك قدام عبال ذيك البنية طلعت مو هي. ايش قاعد تزاحف؟ ايش قاعد تحكي يا بنات ما استحتي؟ انت شو الغرض؟ تضحك علي؟ ايش قال ايش قال لها؟ ايش قال لها؟ احبك. ايش قال لها؟ ها يا خابر حبيبتي خلينا نسمع. هاي شنو؟ اقول لكم شوية كذا صاير على الشاشة. يا خابر حبيبتي مرخصتك شوي. شنو؟ حبيبتي والله شوي نص صوتكم. بس انا ما عندي حبيبي، بس انا ما عندي حبيبي. الله اكبر عليكم. ترى وراك باع شو تقول لي؟ شنو هو؟ باع شنو؟ باع شو تقول لي؟ هاي ها امير بالله لحظة. منو انت هاي نور وتقولها احبك بعد؟ شوفي ليش تضحك؟ تحت؟ تحت؟ ليش؟ شو الغلط ستة؟ والله يا الله ما عليك لا تدخل ولا تصور. نص البنات من وراك والله. نص البنات طالع من وراك. شو الغلط؟ شو الغلط؟ ما ادري شو الغلط. ايش قد تحكي شوي بس؟ استغفر الله يا الله. حبيبتي لا والله هاي على مود التصوير. لا بالعباد كذا مو على مود التصوير. يا استغفر الله يا محمد رحمن ايش فيك انت ما ادري ايش فيك؟ ايش بيك؟ شنو هو؟ راسك سؤال بطل براسك وحق الحسين. هاي شنو هذا؟ اقول لك هو بيتنا خنقت لي. والعباد كذاب عنده غيرك. لا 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 الله عليك لا. والله هذا رحمن ما ادري ايش ماله اليوم. والعباد كذاب. يا نور على مود التصوير. والله كذاب صار 3 ساعات تحكي بيها قدامي. 3 ساعات تحكي. يا اخي انت قاعد ببيتنا لا اقدر اطردك لا اقدر اصخم يا اخي ايش فيك؟ ما تقول ايش فيك؟ يا اخي ليش تكذب على البنات؟ شنو الغلط انت؟ شنو الغلط تكذب علي؟ ليش تكذب على البنات؟ تقول احبك. هسه ما قاعد ببيتنا كان شحتك وحق الله. هو شو ما تشحتني ما قاعد ببيتك انا الوسخ. رحمن لا تحكي رحمن والدك اروح اقعد بالشارع؟ روح اقعد بالشارع ليش تكذب على البنات؟ انا احبك. والعباد كذاب. ما غلط استغفر الله يا الكائنات، باوع فاتح بصمة باوع فاتح. اي ليش تكذب؟ ليش تكذب علي؟ ما لك غلط. ليش تكذب؟ لا تتدخل. يلا ما راح اتدخل بعد. انا ما يلا كذب. شو اخبارك في قلبي؟ هذا وين راح؟ اكبر شخص عنده بنات وزاحف وقلبه يشيل كوم بنات امير. خلينا نروح له خلينا نروح له. سالك الباب. والعباد كذاب عنده غيرك. هاي جديدة جديدة يا اخي ايش بيك؟ جديدة هاي يا اخي شو لك غلط؟ شو لك غلط؟ غير هاي شو فكني راح من فكني. يلا يا اخي طلعت بالشارع وين اروح بعد؟ وين اروح؟ يلا يلا روح روح يلا خابر خابر قدام افتح افتح افتح. والعباس استوى يحكوا غير ويا اثنين بنات بالعباس. هاي تطير تطير تو تعرفت عليها تطير بعد ما تحاكيني ايش بيك؟ ايش بيك؟ تجيب لي هديه هاي روح روح. سددته بالعباس سددته من ورا. يا اخي شو تريد انت؟ شو تريد؟ بالعباس زعلت. شنو هو؟ بالعباس هاي زعلت هاي بالحسين. من هي؟ هاي الموصل يا ابو على زعلت شو تقول لي؟ ليش امير ليش؟ شنو هذا؟ هذا انا هذا دزيت لي ال story مالتك باع. تقول لي ليش امير ليش؟ ليش هاي اهزه ممكن تحس وتراسلني؟ شنو هاي امير؟ زعلت عليك؟ يلا انا ما راح اتدخل يلا اروح اروح bye bye. يلا راح اتدخل. يلا bye bye انا. يلا روح طب جو طب جو كاف يا اخي تعرف على العالم طب جو روح. يلا تعال بس تعال ويا ما جاي تحكي تعال. زهوش هاي. زهوش مني؟ تقول لي ممكن تحس وتراسلني؟ ايوه. فرعان.